في الحلقة ديال اليوم غنقدموا سناك او حلا لذيذ جدا ومقرمش كيحماقوا عليه الاطفال، وفي نفس الوقت صحي وغني بالحديد. الا كنتوا اول مرة تشوفوا القناة ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تشجعوني بتعليقاتكم، ومرحبا بالجميع. غنحتاجو لتحضير الحلوة ديالنا 100 غرام ديال الشوكولاتة الاسود اللي معروف انه غني جدا بالحديد، تقدروا تعوضوه بالشوكولاته بالحليب، المهم يكون شوكولاتة نوعية جيدة. كنقطعوه وندوبوه مزيان في حمام مريم. كناخذ 3 ديال الكيسان ديال الكورن فليكس، كنحاول نهرسو شوية، كنهرمشو غير شوية ماشي بزاف. ثم كنضيف عليه نصف كاس صغير من الزبيب الاسود، معروف كذلك انه غني جدا بالحديد، تقدروا تعوضوه باي فواكه مجففة من اختياركم. كنضيف الشكلاط اللي ذوبت من قبل ونحرك مزيان. كناخذ دابا معلقه كبيرة وكنعمر هذا القالب بالخليط. الا ما عندكمش تقدروا تعبروا بمعلقه كبيرة وتحطوه في بلاطو، كيجي كذلك الشكل ديالها مزيان. كندخلهم من بعد للثلاجه مده تقريبا 15 دقيقة، وبصحه والراحة. ما بقى لي غير نقول لكم على prochaine vidéo ان شاء الله.